هذا أيضا من عواقب الذنوب تعسر الأمور، كل ما دخل في باب من الأبواب وجده مغلق ويجد أموره متعسرة، وما علم أن هذا التعسر من عواقب ذنوبه وآثامه وخطاياه. وانظر إلى استدلال ابن القيم على هذا المعنى بقوله جل وعلا: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. هذا نظير استدلاله المتقدم على أن المعاصي مجلبة للفقر، واستدل على ذلك: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. قال: إذا كانت التقوى مجلبة للرزق فترك التقوى مجلبة للفقر. إذا كانت التقوى مجلبة للتيسير، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، كذلك ترك التقوى مجلبة للتعسير. نعم.